أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. نعم أجر العاملين. نعم أجر العاملين. نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
شاء الله بارك الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في صدرك. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. ما شاء الله ما شاء الله. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في صوتك شيخ محمد عيسى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك ما شاء الله ما شاء الله. الله يزيد. فأنا يؤفكون. الله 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 ما شاء الله. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد. فأنا يؤفكون. الله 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 الله.
الله أكبر الله الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. إن الله بكل شيء عليم. سبحان الله ما شاء الله بارك الله. ولئن سألتهم من نزل من السماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله أكبر ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله أحسنت يا أحسن أحسن لله در. قل الحمد لله الله أكبر الله أكبر. قل الحمد لله الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بل أكثرهم لا يعقلون. الله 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 الله. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء فطرت. الله أكبر
الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. وإذا الكواكب انتثرت. الله أكبر الله أكبر. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك، ما شاء الله ما شاء الله. حفظك الله عن سوء النظر، حفظك الله عن سوء ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك الله الله الله. ما غرك بربك الكريم الذي خلقك الله أكبر. الذي خلقك فسواك فعدلك. الله أكبر الله بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت. الله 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 ما شاء الله. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. أيدك. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. إن شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك. الله الله. يا أيها الإنسان ما غرك. ما غرك بربك الكريم
الكريم الذي خلقك الله أكبر فسواك الله فسويك فعدلك الله أكبر في أي صورة ما شاء ركبك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فسويك فعدلك في أي صورة ما الله أكبر ما شاء الله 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 ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسويك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. الله أكبر. صدق الله